الشباب، عليهم الشباب. والله من ضبطه، من ضبطه. ايه معلم، الجماعة استووا على الأخير. لا خلينا هلا عم غالب، برجع بحكي معك. هذا البيت يا بيجيب حقه على المضبوط يا بتتركه. شبك طاحش، شبك، شو راح تخوفنا؟ حبيبي انت مو فايت على خان. انا لا غير الموضوع. بس نوراس طول بالك وهدي لي اعصابك شوي. بعدين انت شو دخلك؟ انت صاحب الرزق شيء؟ اسكت انت. عمي نورس الله يرضى عليك، طول بالك، مو هيك الناس تتفاهم. لكن الله قال بيت بيسوى 15 مليون بدكم تبيعوه ب10، شو هي نهيب؟ وينك؟ البيت بيسوى 20 وانا بدي اشتري ب50. إيه مو على كيفكم. وبين البايع والشاري يفتح ومو على كيفكم، شو ما في سوق، ما في ناس تفهم؟ لك عمي انت شو عم تحكي؟ وليش هالعياط هاد؟ حسان وابوك تفاهموا على الساعة. يعني انت بريء منا، على اساس مو مزبطها انت وابنك وعيلتك. لك احفظ قدمك وعرف شو عم تحكي لك. نحن ما حرامية وشحاتين. لا حرامية. نحن شبعان البيوت. حرامية وشحاتين، وهذا الكلام مو جايبه من عندي، جايبه من جواتكم، من تامر يا واطي. لك خلص. بعد هيك يا واطي شو صاير؟ طولوا بالكم، طولوا بالكم. حسان، حسان، عم تضرب ابي يا ابن الكلب. ايه بدي اضربك عن ابوك يا كلب. بدي اوديك الساعة غوانتانامو يا واطي. عم تهددني بالمخابرات يا واطي. ترك ترك هيك. لك روح لك. ماشي. روح بعيونك شو وقع. اذا ما بودرك يا واطي. لك روح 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 كثير شرك بقى، روح من هون. تعال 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 عليك وعلى عيلتك. خلاص خلاص يا بيه خلاص.